بودكاست تحكيني هو مساحة لنحكي ونسمع ونفكر سوا بمواضيع مختلفة ومن عدة زوايا ومع ضيوف من مختلف المجالات، ومعي أنا لينا جروس. نور برجاني، بدنا نحكي اليوم عن العدالة الانتقالية. كيف فينا نكون عم نحكي عن أي نوع من العدالة بلبنان، مع العلم أنه كل الحروب وكل الأزمات اللي عم نشهدها بنشوف أنه ما في محاسبة حقيقية. ما حدا قدر ياخد حقه بالرغم من جميع المطالبات. وشو يعني فعلا عدالة انتقالية؟ بالدول اللي مرت بحروب، بنزاعات، بانتهاكات، بحكم استبدادي، بقمع، طبعا بتزيد، بتكتر انتهاكات حقوق الإنسان، بتضعف مؤسسات الدولة، بيزيد الإفلات من العقاب، بتغيب العدالة. وهون بيجي دور العدالة الانتقالية اللي هي مجموعة من الآليات تطبق من أجل مواجهة ومعالجة انتهاكات حقوق الإنسان ومنع تكرار العنف بالمستقبل. بلبنان للأسف من عام 1990 تاريخ انتهاء الحرب لحد اليوم ما شفنا صار في سلام حقيقي أو ديمقراطية حقيقية، أو ما صار في محاسبة. شفنا كيف في إفلات من العقاب، شفنا الاغتيالات السياسية الكتير، النزاعات الداخلية، الحروب الكتير، الجرائم الاقتصادية. وكل هيدا أو جزء من الأسباب لهيدا الشيء هو أنه للأسف الحكومات المتعاقبة من 1990 لحد اليوم فشلت بمعالجة الماضي وما عالجت الأسباب الجذرية للنزاعات، بالتالي شفنا كيف دوامة العنف مستمرة لحد اليوم. بكل هيدا اللي وصفتي، كيف يكون عنا عدالة انتقالية بهيدا الحالة؟ إذا ما في عدالة، ما معناه إنه نقدر نعمل محاسبة حقيقية أو معالجة الجذور المشكلة مثل ما عم تحكي. وفي عنا قانون عفو عام كمان اللي هو عفى عن كل اللي صار بالحرب الأهلية. كيف فينا نحكي اليوم عن عدالة انتقالية؟ شو هي إلياتها؟ كيف فينا نكون عم نطبقها؟ أكيد العدالة الانتقالية ركن أساسي منها هو المحاسبة الجنائية، لكن هي ما بتقتصر على المحاسبة الجنائية، في آليات أخرى للعدالة الانتقالية، منها معرفة الحقيقة، كشف الحقيقة، منها جبر الضرر وإصلاح المؤسسات. كشف الحقيقة كتير مهم، إنه خلال النزاعات، خلال الحروب، يكون في توثيق لانتهاكات حقوق الإنسان كرمال نحفظ الأدلة والشهادات كرمال نقدر نستخدمهم بالمستقبل كرمال المحاكمات القضائية، كرمال جبر الضرر وإصلاح المؤسسات وأمور أخرى. وهالحق، حق معرفة الحقيقة، هو مكرس بالقانون الدولي والعام، وكتير مهم نتمسك فيه ونكشف عن الحقيقة أو نسعى للكشف عن الحقيقة، خاصة أنه بالدول يلي مرت بنزاعات وبحروب بيستسعى الأنظمة أو المرتكبين بس تخلص الحروب لإخفاء الحقيقة ولا طمس الحقيقة. بالتالي كتير مهم أنه تضل مبادرات والأعمال للكشف عن الحقيقة مستمرة. فهيدا نقطة كتير أساسية بمجال العدالة الانتقالية. فمن خلال التوثيق، من خلال لجان الحقيقة، من خلال لجان الكشف عن المفقودين والمخفيين كسرا، جلسات الاستماع العلنية يلي بقودها عادة المجتمع المدني، هول كلهم هي وسائل بتساعد للكشف عن الحقيقة. أما الركن الثاني هو جبر الضرر. كمان قد ايه مهم نكون عم نطلع بالضحايا، والضحايا طبعا معاناتهم كبيرة وبيتعرضوا لانتهاكات عديدة خلال الأزمات والنزاعات والحروب إلى آخره. جبر الضرر اللي بنعني فيه ومنسميه جبر الضرر مش تعويض، لأنه جبر الضرر منه بس التعويض المادي، فنحن بنعني بجبر الضرر تعويض مادي وكذلك التعويض المعنوي. التعويض المعنوي إنه نعترف باللي صار، التعويض المعنوي نعتذر عن يلي صار، وللأسف هيدا الشيء حتى التعويض المعنوي ما بيتحقق دايما. أما التعويض المادي كمان منه بس دفع الأموال، في يكون من خلال التعليم، توفير الدعم النفسي والاجتماعي للضحية، إعادة التأهيل الجسدية، تقديم الرعاية الصحية. ففي كتير طرق لتقديم جبر الضرر. وكمان مهم كتير أنه الضحايا يكونوا عم بيلعبوا دور بوضع برامج جبر الضرر كرمال نتأكد أنه هالبرامج عن جد عم تعكس احتياجات ومطالب وأولويات الضحايا. والركن الثالث قبل ما أوصل أحكي شوي عن المحاسبة
المحاسبة الجنائية هو إصلاح المؤسسات. طبعا مؤسسات الدولة بتضعف خلال النزاعات والحروب، وكتير مهم أنه بعد انتهاء النزاع نكون عم نعيد هيكلة المؤسسات كافة، إن كان الأمنية القضائية إلى آخره. وفينا نكون كمان عم نجري إصلاحات من خلال إعادة صياغة الدستور، إدخال تعديلات دستورية، توقيع على اتفاقيات أو معاهدات حول حقوق الإنسان، إصدار قوانين جديدة. كل هيدا هدفها نرجع نبني الثقة بين الشعب ومؤسسات الدولة. وأخيرا محاسبة الجنائية طبعا هي أساسية، ومطلب أساسي للضحايا هو دايما تحقيق العدالة من خلال المحاكمات الجزائية. ولكن للأسف كتير أيام بنشوف أنه هالمحاسبة ما عم تتحقق. بعد انتهاء النزاع القضاء بيكون ضعيف بأكترية الأحوال، وبيكون في غياب للإرادة السياسية لإجراء هالمحاكمات. مشان هيك بيتم اللجوء لطرق أخرى مثل المحاكم المختلطة، مثل المحكمة الجنائية الدولية للنظر بجرائم الحرب، جرائم ضد الإنسانية، الإبادات الجماعية، الولاية القضائية العالمية اللي بتعطي الدول حق النظر بجرائم تصنف دوليا بغض النظر إذا كان المرتكب من نفس الجنسية، بغض النظر عن جنسيته، عن هويته، عن محل إقامته. فبس للأسف أيام كتير صعب تحقيق المحاسبة الجنائية أو بتاخد وقت كتير. مشان هيك بالعدالة الانتقالية منركز على إلى جانب المحاسبة الجنائية على مسارات أخرى يلي هي اللي ذكرتها قبل: كشف الحقيقة، جبر الضرر، وإصلاح المؤسسات كرمال نحقق مصالحة حقيقية وسلام مستدام. حتى هدول المسارات اللي ذكرتيها من معرفة الحقيقة لجبر الضرر أو دعم الأشخاص ليقدروا يتخطوا هيدي المرحلة أو يتعايشوا معها، حتى هيدا بيتطلب إرادة سياسية. يعني نحن بنرجع بنشوف بلبنان مثلا فيما يتعلق بالحقيقة، ما عنا حقيقة عن شيء. كل اللي مرقنا فيه وكأنه ما بنعرف شو الأسباب المضبوطة. ما في، يمكن في تسيء بس ما في لا بالبرامج الدراسية، حتى الأفلام والأفلام الوثائقية اللي بيجربوا بعض المخرجين والمخرجات أن يكونوا عم بيشتغلوا عليها ليوثقوا هيدا المرحلة. بيصير في منع، بيصير في سنسورشيب، يستخدم بعض القوانين مثل أنه لمنع الفتن الطائفية والنزاع بين الأطراف، وبالتالي بيصير في تعتيم على كل هيدا الأمور. فكيف فعليا فينا نكون عم نكشف الحقيقة أو نقول شو اللي صار وندونه ونخلي الناس تعرف فيه، أو حتى الأجيال الجديدة تكون على علم شو صار بالحرب الأهلية وما يهود في استسهال لأنه نرجع نفوت بنزاعات ونفوت بحروب. مزبوط. بلبنان للأسف في غياب للإرادة السياسية لمعالجة الماضي وللحكي حتى عن الماضي. وهون بتخيل الدور الأساسي لإبقاء هالمواضيع حية هي بيرجع للمجتمع المدني. المجتمع المدني اللبناني إن كان خلال الحرب وخاصة فترة ما بعد الحرب لعب دور كبير، دور كبير بالكشف عن الحقيقة، دور كبير بالتوثيق، دور كبير إن كان بالفن وبالثقافة وبالمسرح وبالأفلام وبالكتب. كتير لعب دور كرمال يغطي يمكن عن النقص الموجود بالمدارس. مثلا نحن بنعرف كمان انه المنهج الدراسي ما بيضم كتاب تاريخ بيحكي عن الحرب الأهلية، فبالتالي الطلاب والشباب جيل ما بعد الحرب بيركز او معلوماته حول اللي صار بالحرب عادة بياخدها من الأهل، من الأقارب، من محيطه. بالتالي ما بيكون عنده فكرة كاملة وشاملة عن الحقائق وشو صار بالحرب وشو الأضرار اللي صابت مختلف المجموعات والمناطق والطوائف بالحرب. حتى الأهل والأقارب، يعني الجيل الأكبر، إنه مثل في كتير منهم ما بيحبوا يحكوا بالموضوع. طبيعي، يمكن لأنه كتير مؤلم، ما بدهم يتذكروا. في البعض بيقلك إنه مرقنا باللي مرقنا فيه وما صار شيء، ما تغير شيء، بعدنا على حالنا. طب بيظل كل إذا بدك ما بدي استخدم مصطلح تعتيم لأنه بعرف إنه مثل ما عم تقولي المجتمع المدني وكتير أفراد هن اشتغلوا على هذا الموضوع، بس قديش قادرين فعلا نكون عم نفهم ونعرف ونفكر باللي صار لنقدر ما بعرف بركي نطلع بمسار مختلف،
هيدا الجيل الأصغر يروح على محلات تانية إنه تما نكرر اللي صار؟ بتخيل إنه المجتمع المدني قدر يخلي الناس ضلها تفكر وتحكي بهالمواضيع. وهون في أعطي مثل صغير اللي هو لجنة أهالي المخطوفين والمفقودين. هاللجنة تأسست بعز الحرب ب82 وضلت لحد اليوم عم بتكافح وتناضل، وبسبب هيدي اللجنة وأكيد دعم المجتمع المدني والدولي المحلي والدولي لإلها قدرت هاللجنة تخلي موضوع المفقودين والمخفيين قسرا حي لحد اليوم. فهيدا مثل بفرجي إنه رغم الإرادة السياسية يمكن نقدر نحقق بعض المطالب، حتى إنه قدروا ينتزعوا قانون 105 اللي هو قانون المفقودين والمخفيين قسرا للكشف عن مصير الأحبة. فهيدا بدل إنه لا بضل فينا أكيد التحديات كبيرة لما نكون عم نشتغل على العدالة الانتقالية بظل غياب الإرادة السياسية يلي هي مفروض لو كانت موجودة أكيد بتسهل تطبيق وتنفيذ هالتدابير. ولكن كتير مهم إنه ما نيأس، يعني كتير مهم إنه ما نقول ما في إرادة سياسية لكن نحن ما لازم نشتغل. فينا نلاقي أدوات عديدة للحكي عن الماضي. حتى بالمركز الدولي للعدالة الانتقالية استخدمنا الفن والمسابقات الفنية كرمال نخلي الشباب يعرف شو اللي صار خلال الحرب، كرمال نوصل الرسائل للشباب والمعلومات ونبسط مفاهيم العدالة الانتقالية وبناء السلام وشو الدور اللي بيقدروا يلعبوه هالشي من خلال الفن والثقافة، ونقدر نشركهم بمختلف مراحل العملية، عملية العدالة الانتقالية. هل فيك تحكينا عن أمثلة مثلا بدول أخرى كيف عملوا؟ يعني هل مسار العدالة الانتقالية انطلق من المجتمع المدني من الأهالي، ولا كان في كمان إرادة سياسية وساعدت بهذا الموضوع؟ طبعا في بعض الأمثلة ولما يكون فيها الإرادة السياسية موجودة مثل ما قلت بيسهل تطبيق تدابير العدالة الانتقالية. في كتير من الأمثلة المجتمع المدني لعب دور كبير، الشباب بكتير من الدول كان لهم دور أساسي بكمان عمليات العدالة الانتقالية. بس نقطة مهمة بموضوع العدالة الانتقالية هو إنه مهم تكييف العدالة الانتقالية حسب السياق. يعني أنا يمكن مثل أو قصة نجاح حصلت بكولومبيا لنقول حاليا. طبعا كولومبيا عندهم استراتيجية شاملة لموضوع العدالة الانتقالية. هالشي ساعد إنه يصير في مثلا هيئة للبحث عن المفقودين والمخفيين قسرا. عم نشوف إنه مستمر العمل حول هيدا اللي عندهم محكمة خاصة للسلام بتضم كمان الضحايا لهم دور فيها. فهيدا طبعا شيء كتير مهم، بس دايما لازم ناخد بعين الاعتبار ونتذكر انه قد ايه مهم تكييف العداله الانتقاليه. يعني قصه النجاح ممكن بكولومبيا قد لا تطبق نفسها بلبنان، يعني ممكن ما تنجح بلبنان، والشيء اللي فشل مثلا ببلد اخر قد ينجح بلبنان. يعني لازم دايما ننظر ونظبط اليات العداله الانتقاليه ونطبق منها شو بينطبق على واقعنا وعلى مجتمعنا وعلى الوضع بالبلد. عم تحكي وعم فكر بفيلم حضرته من فترة طويلة عن كمان مثل إسبانيا، كيف حتى بعد باكت النسيان رجعوا المجتمع المدني مدري الأهالي بوقتها حركوا الموضوع من وراء حادثة صارت ورجعوا فاتوا بهذا المسار تبع العدالة الانتقالية والمحاسبة وغيرها. فشفنا أنه هذا الشيء صار من بعد سنين من انتهاء الحرب. هل مسار العدالة الانتقالية بيبلش بعد ما توقف النزاعات برأيك؟ عادة تطبيق العدالة الانتقالية بيكون مع انتهاء الحرب أو النزاع أو الحكم الاستبدادي أو القمع. بس تطبيق العدالة الانتقالية ممكن يبلش بعز الأزمات والنزاعات والحروب. ما لازم ننطر انتهاء الحرب. يمكن الأمثل هو أنه تكون خلصت الحرب لأن بيكون في نوع من الاستقرار بيسمح لنا نطبق التدابير ونشتغل بشكل أسهل. ولكن ما ضروري ننطر انتهاء الحرب. رح أعطي بعض الأمثلة كيف أنه فينا نشتغل عدالة انتقالية مع استمرار النزاع والحروب. مثلا التوثيق، ما فينا ننطر انتهاء الحرب تنوثق انتهاكات حقوق الإنسان لأنه هيك بنخسر أدلة بنخسر شهادات، وهذا شيء أمر ضروري. تعزيز
تعزيز دور المجتمع المدني. شفنا إنه المجتمع المدني بيقدر يشتغل بعز الحرب لتقديم الدعم، لتنظيم الحوارات، لتسهيل المصالحات بالمستقبل، كمان هيدا أساسي وضروري. حتى إنه المطالبة بمحاسبة خلال النزاعات مهم، لأنه ممكن يردع ارتكاب جرائم مماثلة. دعم الضحايا، تقديم الدعم النفسي والاجتماعي للضحايا والرعاية الصحية، هيدا أكيد لازم يتم خلال النزاعات، مش ينطر لانتهاء النزاع. ولكن كتير مهم كمان ناخد بعين الاعتبار نكون حذرين لما بدنا نطبق العدالة الانتقالية بظل النزاع، لأنه في تحديات عديدة. أولا غياب الإرادة السياسية، هيدا الشيء بعرقل كمان تطبيق التدابير. كمان الموارد اللي بتكون قليلة، لأنه معظم الموارد المالية بتروح للإغاثة وللمساعدات الإنسانية مش لتحقيق العدالة. بالتالي كمان هيدا موضوع بشكل مشكل للعمل. المجتمع المنقسم، كمان المجتمع بيكون منقسم بالنزاعات، مشان هيك كمان نحن بدنا نشتغل بحذر تما نزيد التوترات، وكرمال ما نعطي امال منا صحيحه او امال كاذبه انه نحن جايين نحل المشاكل. فكتير مهم نكون عم نشتغل على تخفيف التوترات. بالنهايه ممكن العمل وتطبيق العداله الانتقاليه مثل ما عم نعمل مثلا حاليا باليمن، عم نشتغل على العداله الانتقاليه والحرب صار لها اكثر من 10 سنين، بس بعدنا عم نبني ارضيه صلبه لاي عمليه من عمليات العداله الانتقاليه بالمستقبل. مهم نبني الاسس الاساسيه لنجاح العمليات العداله الانتقاليه بالمستقبل. ذكرتي هيك من قبل حكيتي عن دور النساء خلال الحرب بتشكيل لجنة أهالي المفقودين، وقديش هاللجنة كان لها فعلا دور كبير بأنه نعلي يعني يتم تعلية الصوت على ملف المفقودين. وين دور النساء بتشوفيه اليوم بموضوع العدالة الانتقالية بظل العديد من القوانين اللي هي مشحفة بحق النساء بلبنان؟ هل قادرين يكونوا عم يلعبوا دورهم وهيك توليد بهيدا المسار؟ دور النساء هو محوري، هو كتير أساسي بكل مراحل عمليات العدالة الانتقالية. كمان النساء هي فئة من المجتمع يلي بتتعرض لانتهاكات كتيرة خلال النزاعات، خاصة مثل العنف الجنسي، العنف الجسدي، الاعتقال التعسفي، فقدان الرعاية الصحية، الحرمان من حقوقها الأساسية، كمان فقدان زويهم. يعني مثلا الست اللي بتفقد أو بيخفى قسرا زوجها قديه بتعاني من مختلف إن كان معاناة اقتصادية، معاناة قانونية، معاناة اجتماعية. قديه صعب إنه هالمرأة منا عارفة حالها إذا هي متزوجة، إذا هي مطلقة، إذا هي أرملة. ففي كتير معاناة. فهون نحن بالعدالة الانتقالية كتير مهم إنه ناخد بعين الاعتبار الانتهاكات الخاصة بالمرأة، وناخد هالشيء بمختلف تدابير العدالة الانتقالية. لكن نقطة كتير مهمة هو إنه لما نحكي عن المرأة والعدالة الانتقالية كتير مهم ما نحكي بس عن المرأة الضحية. مثل ما ذكرت أنت بسؤالك إنه شو دور المرأة. المرأة ليست فقط ضحية بالانتهاكات، هي كمان شريكة. المرأة تلعب دور أساسي بكل مراحل العدالة الانتقالية، يعني من التخطيط والتفكير والتنفيذ والتنظيم، وحتى مراقبة تنفيذ عمليات العدالة الانتقالية للست للنساء دور كبير. فيها تكون جزء من المفاوضات لبناء السلام، فيها تكون عم تقود الحوارات، فيها تكون عم تشتغل بمبادرات لتسهيل المصالحات، فيها تكون بالتوثيق. كل هيدا الشيء بيساعد انه تدابير العدالة الانتقالية تكون عم تاخد بعين الاعتبار احتياجات وأولويات وحاجات النساء بشكل خاص، لأنه إقصاء المرأة يلي هي بالنهاية نصف المجتمع، إقصاء من تدابير العدالة أو عمليات العدالة الانتقالية رح يطلع بسياسات وبرامج مشحفة بحق المرأة. بالتالي لابد من إشراكها من البداية للنهاية بكل المراحل. والشباب وين بكل هالشي؟ يعني في جزء من الشباب اللبناني اليوم، لما بنحكي شباب يعني ذكور وإناث، في منهم ما بدهم إنه يفلوا، ما بدهم يبقوا. طبعا في ناس بدها تبقى وعم بتعاني أكيد، وكل أمالها بالمستقبل يمكن هيك تحطمت. طموحاتهم، كيف بيفكروا يشوفوا مستقبلهم. وينهم بهيدا المسار؟
هل صوتهم مسموع؟ هل هن عم بيكونوا ضمن هيدي المرحلة؟ فئة الشباب هي من الفئات اللي كتير بتعاني وبتتأثر بالحروب والنزاعات بطرق مختلفة. يعني إن كان من خلال استهداف المدارس، إن كان من خلال والجامعات، إن كان من خلال التجنيد، إن كان من خلال العنف الجنسي، فقدان الرعاية الصحية. بكتير من النواحي الشباب بيتأثروا، حتى في حال كانوا عاشوا الحرب نفسها، وحتى جيل ما بعد الحرب. نحن دايما بنقول انه هن كمان ضحايا لحرب ما عاشوها، لانه بيتاثروا مثل بلبنان الازمات الاقتصاديه اللي ترتبت نتيجه عدم معالجه الماضي. الازمات الاقتصاديه، السياسيه، الامنيه، الاجتماعيه، كلها اثرت اليوم على الشباب. ومثل ما ذكرتي انه عدد كبير من الشباب هاجر وترك البلد لانه ما في استقرار. ترك كرمال يلاقي هالاستقرار مطرح تاني. اليوم بتخيل اقل من 30% من سكان لبنان هن من جيل الشباب، وهذا طبعا بشكل خطر لمستقبل البلد الاقتصادي والاجتماعي. فدور الشباب أساسي بالعدالة الانتقالية وبمختلف المراحل، إن كان كمان بالتوثيق. كمان بنعرف قديش الشباب يلعب دور لرفع الصوت. شفنا بالتحركات الشعبية وبالثورات كيف الشباب كانوا هن عم بيقودوا المظاهرات والمطالب. وهالمطالب على فكرة معظمها وأكتريتها بيصب ضمن الإطار العدالة الانتقالية، مثل المحاسبة، مثل القضاء على الفساد، كشف الحقيقة، التعويض. كلهم هول بيدخلوا ضمن إطار العدالة الانتقالية. بس الشباب يقوموا بدورهم لابد من تمكينهم ونقدر ندربهم تيقوموا بدورهم وتوعية الشباب. فالعمل مع الشباب ودعمهم وتمكينهم منه بس خطوة واحدة نحو العدالة الانتقالية، بس بتخيل هو استثمار على المدى الأبعد تنبني بلد سلام مستدام وبناء دولة قانون ومجتمع أكثر عدلاً. يعني الحديث معك هيك بيرجع بيعطي شوية أمل إنه فينا نكون عم نعمل، عم ناخد خطوات معينة. إذا بدك تنهي بهيك أقل من نص دقيقة، شو ممكن تكوني عم بتقولي شو فينا نعمل اليوم هلأ؟ بتخيل مثل ما ذكرت انه كتير مهم نكون عم نشتغل بكل مواضيع العدالة الانتقالية من اليوم حتى بعز الأزمات اللي نحن عم نعيشها اليوم. ضروري نضلنا نطالب بمعالجة الماضي وما ننسى انه ضحايا الماضي ما زالوا لحد اليوم ما حصلوا على حقوقهم. فما لازم ابدا انه نحس انه فينا نطوي صفحة الماضي، لانه هالصفحة اللي نحن عم نطويها ما زلنا عم نعيش اثارها. فبلا ما نعالج الأسباب الجذرية للنزاعات ولا الحروب ما رح نقدر نطلع بلبنان من دوامة العنف يلي عم نعيشها. فكتير مهم إنه نكون عم نشتغل على مختلف الآليات وأركان العدالة الانتقالية، وخاصة إصلاح المؤسسات يلي هو بعيد بيبني الثقة مجددا بين الشعب ومؤسسات الدولة. شكرا نور. كانت معنا نور برجاني، مديرة برامج لبنان واليمن بالمركز الدولي للعدالة الانتقالية. وانتو كمان فيكم تكونوا عم تحكوا معنا، تقترحوا مواضيع بالكومنتس، وتحضرونا وتسمعونا على يوتيوب، أنغامي، سبوتيفاي وأبل بودكاست. لنضل دايما نحكي.